بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني الكرام، مرحبا بكم في قناة فارس أيوب التعليمية. اليوم سأسلط الضوء على الفرق بين ويندوز 32 بت وويندوز 64 بت. يعني الفرق يكمن في أن ويندوز 32 بت يستعمل في الحواسيب التي تحتوي على رام 4 جيجا بايت فما أسفل. ويندوز 64 بت يستعمل في الحواسيب التي تحتوي على رام 4 جيجا بايت فما فوق. يعني إذا استعملت ويندوز 64 بت في أجهزة حواسيب تمتلك رام أقل من 4 جيجا بايت، فلن يعني سوف يكون الويندوز ثقيل جدا والاستعمال صعب. بينما إذا استعملت ويندوز 32 بت في حواسيب تمتلك رام 4 جيجا بايت فما فوق، فسوف يستعمل إلا 4 جيجا بايت فقط. لذلك يجب عليك وضع ويندوز 64 بت. يعني إذا أنت تمتلك حاسوب حاسوب الرام فيه 4 جيجا بايت فما أسفل، تستعمل ويندوز 32 بت. وإذا كان عندك حاسوب الرام فيه أكثر من 4 جيجا بايت، تستعمل فيه ويندوز 40 بت، عفوا 64 بت. الفرق بين الاثنين، هناك برامج جديدة مثل الافتر ايفكت الاصدار الاخير لن يعمل لك في ويندوز 30 بت. يعني البرامج المتطورة التي تستعمل في شتى المجالات، مثل برنامج افتر ايفكت يستعمل في اخراج الافلام وغيرها وصناعة الجينيريك، فلن يشتغل في ويندوز 32 بت. هذا هو الفرق. فهناك برامج تدعم فقط الرابعة ويندوز 64 بت، وهي البرامج المتطورة. وإلى اللقاء في حلقة قادمة، ولا تنسوا تسجيل الإعجاب في صفحة عالم التكنولوجيا لمزيد من الدروس، وإلى اللقاء.